مكن دني لعبة، مكن دني ضحكة وحب من كذب. ولا هذا الحي أنا قلت لك تدور الغاز، ها؟ تمام تمام، أيوة أيوة أيوة، هكذا بكني لواي. وأنا قلت لك تدور الغاز يا جودة، فأنا قلت لك أنا أرك أنت علي. من الله يفتح عليك هذا الشيء، ازعل أب. أنا أبوك، أنا أبوك يا شكر، أنا أبوك. بتعشورة عن عليا، ها؟ علاجك عندي من عيني، علاجك عندي، حاضر حاضر، علاجك عندي من عيني. اوف يا بشك يا با، انا لقيتني ابوك ابوك، خلني العب، علاجك عندي من عيني ابوك ابوك. مكنتني كيني ميني ضحكة وحب من كذب، سير انت ابوك. استغفر الله العظيم واتوب اليه. وما قلت لنا؟ أيوة أيوة، مكنتني لعبة يا ولدي، من ضع ما ضاع، اليوم دنيا وغدوة آخرة. شكابة شكابة، ما قلت لنا ضاعة ولا ضاعة؟ احنا ضعنا والدينا، وضاعة الوالدين من ضاعة الله، ورضا الوالدين من رضاء الله. الله يفتح لك وف يا أخي، حتى فينا حقيقة انباركت منا. خلني أسأل عبري. أنا أبوك، أنا أبوك يا شك، أنا أبوك. مالك بالله انا خلفت ونسيت. حاضر يا صقرة حاضر، كيف ما اشتيك النافع البني هكذا. انا ابوك، انا ابوك، العوال ذاك، واذا الحين تعتذر من جاهي عشي، خف من الله، اتق الله يا ولدي، اليوم دنيا وغدو اخرة. حاضر حاضر، كيف ما اشتيك نافع البني هكذا، حاضر ولا يهمك، حاضر عيني. شكابة شكابة، ما قلت لنا ضاعة ولا ضاعة، ولا لقينا منفع منك يا باز، شو الطاعة هذه؟ جيل آخر زمان، جيل فعلا آخر زمان، كنا نضيع آبائنا وأمهاتنا، ما كناش نطعس وراء هكذا شاعكم، واليوم توكلني على صبرة وتزع ولا عاد تخابرني. الله يفتح عليك، اتصل صاحبي. أيوة فين أنت، فين حالك اليوم؟ هناك يلا هيا. خيرة الله أحسن من كل خيرة. أيوة تمام، ما عندنا نكون مكنها لعبة، كما قال العيال ما عم بيضيعوا شبائهم، ولو ما قلنا من ضاع ما ضاع، صح ولا لا؟ قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. نور قلبك. يلا. ما شاء الله عليك يا محمد صالح أحمد. وسبح بحمد ربك واستغفر انه كان تواب، ما شاء الله انه كان تواب. يعني قد ما عاد حضر يسمعني ولا يطيعني، ايش فعل؟ ما عدنا نمكنها لعبه، ها ادخلها الحفره. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. ها يا الله، ها ابا قلبي، من ضاع ما ضاع. ها بسم الله دخلت، دعيني ايش افعل؟ اقزع من هنا. اسمع، هذا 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 هذا، يا الله، بقزعها ان شاء الله، يعني بقزعها ان شاء الله. لا ايش حقي ثقني، وقعت باقي ثقني، ثقني الحفرة ثقني، لا هنا ولا هنا ثقني. بسم الله، من ضاع ما ضاع، ضاعت الوالدين وصلاة الفجر، ضاعت الوالدين وصلاة الفجر. ما تمكنني شيء بعد كيني ميني. بسم الله. شبر دخلت ثقل. ثقل رقبع خقمس. ايوه مكنوني لعبة. وشبر. وشبر. انت ثقلت يعني. وشبر انا ثقلت. ورقبع. انت بدأ. بدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. وايش اسبيعان ولا تقول لهما؟ افن. ايوه واقول رب ارحمهما كما ربياني صغيره. صغيره. نور الله قد. بسم الله. رقبع. خقمس. خقمس الربع. خقمس لا هذاك تمام. خقمس سقدس سقبع من طاعة الوالدين وصلاة الفجر. جاي يقول لي كيني ميني. بسم الله. سقبع. سقمن. قمشتك. لا لا اطرح.
انا والله انقد ودور يا ولد. انا اطرح انت اللي العبذه يا سعيد. ها ايوه سعيد. ها تلقى من؟ تلقى سعيد. والله قمشني يا محمد. قمشني يا احمد. يلا حاضركم. السلام عليكم. قمشني ايش تفعل؟ ما اعبش من عسل ديتها. اصير الحين يطيع ابي وامي. حاضركم. اما شو ايش اعمل؟ ايش افعل؟ ما عاد لا الا رب العالمين. خيرة الله احسن من كل خير. هدى يا هدى قوم مسكيني ما اشرب. قوم اسمعي واجد انا عاجبني العيال. استغفر الله العظيم واتوب اليه. حتى انت يا هدى، حتى انت يا دعم العمل لموش العصوه. يا بنتي من ضع ما ضاع، من ضع ما ضاع. طاعه الوالدين من طاعه الله عز وجل. ايش الطلعه هذا؟ ايش الجل هذا؟ انا المسكينه يا هدى يا هدى يا هدى. اذا معك صقر وهاشم وولاد كلهم وما باب بالله تشد علي. يعني انا جاهز يقول لي يا هدى يا هدى يا هدى. استغفر الله العظيم. ما كنا نشفع على كذا مع ابائنا وامهاتنا. شاع استغفر الله العظيم. قال الفقيه المرامي دوم هيا. قال الفقيه المرامي دوم هيا دوم. بطل كلامك وامسك لك كلام اليوم. ومن ضاع ما ضاع. وضع على البركه يا فقيه. دنيا واخره. ورحم الله والدينا مع والدي. اياكم من طلع رسول الله والد. ايوه هو احسن الله ختامنا وختامكم. اي والله من ضاع ما ضاع. يحفظك الباري يا بقي. ويحفظ الله العيال. الله انا بقطعكم من قطع الله. الله يرضى عليك وعلى والدك. لا اله الا الله محمد رسول الله. صاد ايش ايش؟ قوم سير الدنيا حلا حلي شنو حلي حلا ذا الحين وقت حلا. وقت حاجه حليها يا منعه. الله يسلمك انا ما بيش معي خلي. انت ولدي. أنا أبوك أبوك. أنا والله ما بعيش. أبوك أبوك. أنت أبوك أبوك يا هي. أنت أبوك يا جودة. من ضع ما ضع. تان. يا هي. أنا أحبكم. أسلم. أنت مالك لا أبوك يا هي. ما شاء الله على ايش؟ ايوه هذه الطاعة. ومن ضاع ما ضاع. ما شاء الله على بنت الكابتن. ما شاء الله على آية. الله يجعلك دخرا للإسلام والمسلمين ولوالديك إن شاء الله بالخير والبركة. وما شاء الله على ايش وعلى اخوتك. ما شاء الله على ايش؟ هاتشي نور قلبش. وعيالي ما شاء الله هم ضايعين. وعيالي هم ضايعين. كلهم ضايعين. ومن ضاع ما ضاع. عاش. تعال عايش تشتي. انا ابوك انا ابوك. ما حدا انقذك. انت بي. تعال. وش عملك انت بي؟ وبني نفسك وقوة. ليه ضربت اخوك؟ اي شيء. اضربه هبل شيء ب 3000. ليه انا بشتي؟ هذا جاهل. هذا جاهل ما قد صح شيء انت. والله انقذوا العصوة. والله انقذوا العصوة اقسم بالله. انت الشبكة الشبكة. اشتا انت. اشتا انت انا ابوك. ابوك ابوك. ابوك ابوك. اشتا انت. نفس ابي. نفس ابي. ها ماذا عنك تعصيني؟ وتعصي ابوك يا حق والدي. ابوك ابوك تضيعه. ها تريد ان تكني هنجمة وانا ذي ربيتك وكبرتك وخليتك تقطع رجال مشحون. بعدين قد انا اشوف قد انا يق قد انا قخ قنقخ قنقخ. استغفر الله العظيم اتوب اليه. تعال يا اخو على اساس سبت هلا الدنيا يلعب شويه ما بش حاجه. هذا قد عصوان اخر زمان. الصمي خرج من الجنة. عصا عصا لا تقرح في ظهرك. ضعكت له وصدق نفسه. الله الله الله. ما كان به داعي يضرب صقر. صقره هو الباهر.
ويعرف خطاه. انا متاكد انه يعتذر، لان العنف لا يولد الا العنف. ان شاء الله انه يعرف خطاه ويعتذر، والله يهديه ويصلحه، وخيرة الله احسن من كل خيره. الله يهديك يا ولدي صقر ويحفظك انت واخوتك. يا با سامحني والله ما قلت معك من ده من ده اساس البيت من ده. الله يحفظك يا با، الله يحفظك. نور الله قلبك يا هدى بنتي، وانا داري ان قلبك كبير، قلبك كبير يا هدى حياتي. انت في الدنيا حياتي، وانت اروع بنت في كل البنات. يحفظك ربي يا بنتي، نور الله قلبش، والله يهديش ويحفظش ويحفظ اخوتش. وكذلك وايضا والمراه هي تطع زوجها، والمراه ايضا تطع زوجها، امش تطيعني يا زعم. لان الاب بيتعب، الاب بيتعب ويتصرفه. ولو ان الله عز وجل قال الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا. نعم هو النفقة هي واجبة على الرجل، لكن المرأة تطيع الزوج بالكلمة الطيبة، بالقولمة، بالبسمة، تبسمك في وجه أخيك صدقة. فما بالك لو المرأة تبسم في وجه زوجها، حاجة عظيمة. أنت داري إيش قال الشاعر مبروك المرامي؟ قال مبروك مرامي للنساء حق معلوم، عندنا يا الرجال لكن لنا عندهن حق. قالها ابن المرامي للنساء حق معلوم، عندنا يا الرجال لكن لنا عندهن حق. قوم يا هاتسي وجه لي النصح منظوم، للمرأة ذي تخلي زوجها طول يحرق، خاف يا الله في زوجش ومن خاف معصوم. لا تخليه وسط الدين يطفح ويغرق، اضحكي له شوية لا رأيتيه مهموم، ومسحي عنها العياء لك مرهق، لا رأيتيه طفرة خفضي حدة اللوم، وافتحي له فؤادش والحشا كل ما دق، قبل في جبينه كل ما قام من نوم، هو حبيبش وزوجش من سوش له عيعشق. لا سمعتيه صيح جاوبه من تشيشو، لا تردي علي حتى ولو صاح وزفق، وانطلب منش الحاجة فردي بمفهوم، وامدحه دايما تلقي فؤاده على شرق. أحلف أيمان بالله ما لغيرش عيعشق، كم مديله على راسه إذا كان محموم. أحلف أيمان بالله ما لغيرش عيعشق، عاونه في المعيشة لا تدوميه شي دوم، عامله بالصراحة لجل تلقيه وثاق. والزميل العفا بل راقبي حي قيوم، وامسكي حبل ربي فاز من به توثاق. واحذري من وشاية أو كلام جاش مزعوم، في التأني سلامة لا تقوليش يحماك. واحذري من بنات الشر أبو عقل ما تكون، ذي يقولين زوجش هو غبي شوم وأحمق. اطلبي منها الفستان من موضة اليوم، وخرجي للمعارض شاهدي ما تعلق، واشتري لش ذهب ولا مكايج والبوم، واشتري لش سناطل تزعي به وطقطق. احذري تسمعين يصبح البيت مهدوم، كم كلام مثل هذا للزواجات فرق. هو حسد منهن ما خير جارش من البوم، قصطهن يقلع عينش بالكلام المنمك. اشكري نعمة الرحمن لو تاكلي زوم، صحتش والسلامة عند غيرش بتعلق. لا يغرش جمالش عاد بهنار زقوم، ما يفيدش جمالش كل حالي عيخباق. ما معش غير زوجش ذي من الله مكسوم، لا تغرش عماير لا ولا صوت طرق. الله الله في زوجش تخليه محروم، عيني لابتعدتي كيف قلبه تشوق. الله الله في زوجش تخليه مغروم، عيني كيف يتغوبر جبينه ويعرق. الله الله في زوجش فهو كنز مختوم، عيني لا مرطي كيف يغثى ويشهق. والصلاة الصلاة لا تتركي فرض معدوم، بالصلاة كم رأينا وجه نور وأشراج. من طع ما ضاع. تمام يا هلالي، تمام، خيرة الله احسن من كل خير. يا أبي والله أننا غلطان في حقك يا أبي قوي، سامحني أرجوك.
رغم ما فعلت بك يا أبي. الله يحفظك، سامحني يا أبي، والله ما إننا غلطت في حقك قوي يا أبي، وأنا أرجو منك السمع يا أبي، ما معنا في هذا الحال إلا أنتم يا سامحني، والله ما معنا هذا الحين انت يا جعد، سامحني الله يحفظك، سامحني الله يرضى عليك يا ولدي ويبارك فيك. انا زايد انك رجال والرجال من امثالك قليل، وان شاء الله ما دام قد عرفت غلطك الله يبارك فيك، وانا مسامح لك دنيا واخرة، مسامح لك دنيا واخرة. قوم مقامك شد قدامك، دور وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أحبك يا أبي جدا، أحبك يا أبي جدا، أحبك يا أبي جدا، أحبك يا أبي جدا كهذا البيت.